السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم واحد لاطاغط اللي سهله وبسيطه بمكونات اللي متواجدين في كل بيت من طبيعه الحال. فيها بيضه، فيها ربع ديال الزبده، فيها 4 المعالق ديال السنيده، بشر حامضه، قبيصه ديال الملح، وغادي نحتاجو زلافه ديال الفرز. هنا تقريبا عندنا ربع ديال الزبده، يعني ربع ديال الزبده نقسموها على زوج. غادي نحاولوا اننا نقطعوها، ممكن اننا نحكوها بالحكاكه. كنحاولوا نقردوها باش كتجينا سهله في ملي كنبغيو ندلكوها مع السنيده. غادي نزيدو عليها السنيده، تقريبا 4 المعالق كبار ديال السنيده، واللي كيبغي كتر الحلاوه يزيد. غادي نزيد معنا واحد القبيصه ديال الملح، غادي نحاول انني نمعك هذيك الزبده مزيان مع السنيده والملحه حتى كيتمازجوا مزيان. من الاحسن الزبده تكون بحاره ديال المطبخ باش كتجيكم سهله في الخدمه. تحاولوا تمعكوها مزيان. قد ما تخدمات هذيك الزبده والسنيده كتجيكم مزيانه لاطاغط. كنزيدو عليها هنا البيضه، كنكملو تخلط مزيان. هنا غادي نحاول انني ناخذ هاد نص الحامضه، غناخذ القشور ديالها باش كيعطيو واحد النكهه زوينه لهاد لاطاغط. ممكن انكم تستعملوا اي منسم عندكم. انا في ليطاغط كنفضل هاد المذاق ديال الحامض، تيجي زوين. صافي كنحاول انني نحركهم مزيان شويه. هنا كنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه
تقريبا غادي ياخد لكم واحد تقريبا ربعة ديال الفرص، ربعة يعني ما غاديش ياخد لكم اكثر منها. كتحاولوا هنا ما كدلكوش، غير كتبداو باش كيجي واحد العجين مرمل، غير كتحاولوا ان الزبده تدخل مع الفرص. كنبقاو مع العجين حتى كتجمع لينا مزيان. كتحاولوا انكم متدلكوهاش بزاف، غير كتبقاو تدخلوا ديك الزبده مع الفرص كما قلت لكم. كتحاول تجمع ديك العجينه كتولي بحال الكويره كما كتشوفوا معايا، ما كتكونش مدلوكه، غير كتكون باقا فيها الزبده باينه. غادي نزيد واحد شويه ديال الفرص، تقريبا كما قلت لكم راه غادي يزيد لكم ربعة ديال الدقيق. بقى بحال هكا تتجمع لينا. من بعد ما جمعت لينا هاد العجين هذا، كما كتشوف معايا كتكون فيها الزبده باينه. غادي نرجعوا باش نديروها ندلكوها، نسرحوها بالمدلك. غناخدو هنا واحد البلاستيك غذائي، غادي نقطعها على زوج. غادي ناخد العجين ديالي نبسطو شويه بيدي. غادي نحاول نسرحو بالمدلك. ممكن انكم ديروهم فرديين، انا فضلت انني غادي نديرها وحده كبيره. هنا بعد ما تسرح لينا شويه غادي نسرحو الميكا البلاستيكه صافي، غادي نبداو نسرحو فيها مزيان، غير باش تحاولوا مع انها ما تقطعش ليكم. صافي من بعد ما سرحتها غادي ناخذ المول اللي غادي ندخلو الفران. ناخذ على حساب المول اللي عندي. صافي غادي نحاول انني نقادها شويه من الجناب.
صافي كنحاول انني نقطع من الجناب اللي وافيين وكنقاد بهم الجناب الاخرين. فملي كطيب راه ما كتجيش يعني كتجي متماجه مع بعضياتها. صافي كنحاول اننا نقادوها. في هذا الاثناء انا كنكون موجده الكريم باتيسير. كما كتعرفوا كناخذوا نص لتر ديال الحليب مع 4 المعالق ديال الكريم باتيسير مع السنيده، وكنطيبوهم على نار مهيله. كنبقاو نحركوا فيهم حتى كيوجدوا. انا كنت وجدت لا كريم باتيسير قبل حيت جا هاد التصوير هذا على غفله. كنحاول انا نثبتوهم من الجناب مزيان. صافي كناخذ واحد الفرشاة، كنحاول انني ندير في هذيك التكات كلها باش ما كتنفخش لينا. من بعد ما نكملوا نتكوها بالفرشاة كامله. حتى الجنب نحاولوا اننا نديروها فيهم باش ما يتنفخوش. ما تكيتوها مزيان بالفرشاة باش ما كتنفخش وكتجي مزيانه. صافي غادي ندخلو هنايا الفران كطيب، ومن بعد نطلقوا مع الشكل النهائي ديالها. كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال لا طاغ ديالنا. انا زينتها بالتفاح والكاوكاو والكريم باتيسير والرمان. الزين كيبقى حسب الرغبه. كنتمنى انها تعجبكم. صراحه جات رائعه وجات لذيذه. كنتمنى انكم تجربوها وكتجي يعني مقرمشه لاباط ديالها، ما كتجيش معجنه. كنتمنى انكم تجربوها وتعجبكم، وكنتمنى من هاد الوصفات اللي تنقدم لكم يكونوا تعجبوكم. وما تنسوش الاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. شكرا للمتابعه ديالكم لينا. الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.